مرحبا بكم وليدات. ها انتم الطياب تاع الكانون كي داير تبارك الله، غيبان لك فاير الكسكسو على خاطرو. الله وليداتي لا فاير على خاطرو، ما كاين لا غش فيه لا والو. ثلاثة الفورات مسكين يفور ققد ومسقد. بسم الله. قالت لك واحد النية واش ندير صداقة؟ لا بنت صداقة في كروشنا، صداقة تاع بسم الله. قالت لك واحد السيدة عجبها هادشي. مرحبا بك بنت. الله يا ودي. واحد السيدة كتضحك قالت لك صدقة في كروشنا. واش غنقول لك، نكذب عليك؟ صداقة هي يكذب عليها بنادم. شو هو بنتي؟ عمر بنادم يكذب على الصداقة. كنتي باغا تصدقي بالصح ما تقوليش، كنتي باغا داكشي يكون صدقي. قالت لك بصحتك اخويا حمزة. قالت لك واحد من صحتك اخويا حمزة. الله يعطيك صحيحتك البنية، انا بغيتك صحيحتك ويفرحك. قالت لك الله يعطيك صحيحتك. يا ربي امين. قالت لك باينة بنين. ايوا غنقول لك بنتي مرحبا بك عندنا. مرحبا بك. ها الذوق طياب امك مينه. قالت لك قول امي مينه راني نور انا. والحمد لله بنتي، الحمد لله على كل خير. الله يفرحكم. قالت لك هادشي كيبان بنين. هو بنتي والله ذوقي سميتو على حقها بكل شيء ليه. انا كنقول الناس اللي في اوروبا وكيتوحموا يسمحوا لينا. اي يسمحوا لينا وليداتي والله. قالت لك كون كنت حداك كون جيت بلا ما تعرضي عليا. ايوا بنتي راه فين كاينه القضية. الله بنتي تتم فين كاينه القضية. سمحوا لينا الناس اللي تقول بالله. قالت لك واحد السيدة شهيديه من فرنسا. مرحبا بك الكبير، والله مرحبا بك. هانتوما امي مينه مسكينه خير سابق. ايوا الحمد لله. مرحبا بكم عندنا. اللهم لك الحمد. قالت لك خالتي واش بات داز هذا؟ لا كسكسو. كسكسو تبارك الله على امي مينه، شغل زين الله يحفظك. شتيو في الكانون، طياب ديال الكانون اخوتي، طياب ديال الكانون عندك هذيك. قالت لك صدقه مقبولة. اييه بنتي الله يحفظك تكون مقبولة عند الله سبحانه. كاين الله اختي الصحة، الله يعطيك الصحة.